عافاك اخويا واحد الدقيقه، عافاك الا جات على خاطرك تعاوني، راه كريساوني وداو ليا كلشي. فين هادشي فين؟ غير انا حداكم، خداو ليا حتى كلشي، ما خلاو لي حتى حاجه. عافاك بغيت التليفون نعيط للدار. هاك يا اختي، هاك يا اختي، عيطي وخذي راحتك وعندك تخلعيهم. يكونوا تخلعوا عليا بزاف، اسمح لي يدي كترعد. لا معليش، هادشي تيوقع، كريساج ولا بالنهار بالقهار. شكرا اخويا، الله يرحم الوالدين. والدينا ووالديك، ما كاين باس. عافاك الا جات على خاطرك بغيت نغسل وجهي. لا. اجي طلعي معايا للدار. لا ما تنويهاش، كاينه امي وكاينه اختي كاينين في الدار، ما تنويتها غير توصل. وصلتي لامك مصطفى هذا راه يدك في التليفون. ناري راجلي. راجلك؟ شكون هذا البوكيمون هذا؟ هذاك ال portable هذا. راه تكرفصو portable داو ليها. هكا هو الحبيب ها. انا حبيبه ما كان هي اللي بقات لي، انا ما كنعرفها ما كتعرفني. كيفاش ما كتعرفها؟ منين جات كتنمر هادشي هذا؟ حيت هي ملي كريسه بغات فهمتي هذا الشيء. قالت لك بغاتي هذا شنو اخويا؟ واش عرفتي شكون هاتيك بعدا ولا لا؟ ما عرفتهاش. راه مرات هاتي. وانا وين مراتك قالت لك هي كريسه وعطيتها التليفون تهضر هادشي. واش بينك وبين هاد الشو تهضر معاه ولا تهضر معاه؟ ما ها؟ قالت لك بغات التليفون عطيتها كيفاش التليفون. بغات التليفون؟ يلا طلع طلع بواحد 5000 درهم. شنو هو؟ 5000 درهم. علاش غادي نطلع انا ب 5000 درهم؟ ولا غادي ندير لك الشو هنا ونعيط للبوليس. يلا طلع. دير لي الشو، انا ما عنديش اخويا باش. تنقول لك انا طلع. يلا. صافي ما مزيان تبارك الله، الله يهديك السيبه ولا في البلاد. راه عندي غير شي 40 ولا ما أو طلع. علاش غادي نعطيك انا؟ طلع طلع ولا غادي ندير لك الشو هنا. صافي هكا. طلع. دير لي رزقي هكا كان تديه لي. يلا تحرك انت. وال portable ديالي؟ مال ال portable؟ خذه. هكا. يلا تبان انت. ما شاء الله هذا الكامبو هذا اليوم هذا.